سلام مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ يكونكم بخير. اليوم غادي نوجد معكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف. هاد الوصفه كتقوي الحجبان ديالنا، كتكتفهم وكتقوي حتى الرموش. هاد الوصفه مره زوينه بزاف البنات، والله العظيم. نجيو نديرو المكونات. عندنا ملعقه صغيره، هانتوما غير معلقه وحده ديال القرنفل البنات. ها هي ملعقه وحده ديال القرنفل، زيدو شويه، ملعقه صغيره ديال القرنفل البنات. والثومه نضيفو ثاني حتى الثومه تكون حمراء البنات، تكون حمراء البنات الثومه. ها الثومه غنضيفو الثومه الحمراء، ما ديروش البيضه البنات، الثومه الحمراء. ها هي صافي، ونحكوها حتى في الحكاكه. هانتوما البنات غنحكوها في الحكاكه، غير رويس صغير ديال الثومه. هانتوما الثومه راه مزيانه الحجبان والرموش ديالنا. هانتوما البنات قصرنا حكينا الثومه مع القرنفل، وغنضيفو زيت الخروع البنات. هاهي زيت الخروع حتى غادي نديرو معلقه صغيره ديال زيت الخروع. هانتوما البنات معلقه صغيره ديال زيت الخروع. زيت الخروع راه زوينه البنات، كيكتف لنا الحجبان والرموش. هاد الوصفه والله البنات مره زوينه بزاف. هاد الوصفه غير جربوها على ضمانتي، في اسبوع غتبان لكم النتيجه. اسبوع واحد غتبان لكم النتيجه. غير داوموا عليها كل نهار، كل يوم البنات ديروا هاد الوصفه، واسبوع غتبان لكم النتيجه اللي روعه بزاف البنات على ضمانتي. ونزيدو زيت ديال الطيابه البنات، اي زيت، ماشي غير هاد الزيت ديال الويلور، زيت لوسيور، اي زيت ديروها البنات. هانتوما غناخدو ملعقه صغيره هانتوما ديال الزيت اللي كنطيبو بها. صافي البنات، ونحركو المكونات مزيان. هاد الوصفه زوينه البنات، غير جربوها على ضمانتي. كتكتف الحجبان، كتكتفهم، وكتكتف حتى الرموش. هانتوما واللي ما عندهاش زيت الخروع البنات دير زيت الكوك، ولا الزيت ديال البصله. فهمتونا البنات؟ اللي ما عندهاش دير اي زيت عندها، زيت الكوك ولا زيت البصله، راه غتعطيكم نتيجه روعه البنات. هانتوما صافي، ونخليوها واحد 3 سوايع حتى يندمج معنا الخليط. صافي، ونصفيوها في الصفايه، نحيدو لها ديك الثومه. صافي، ويبقى لينا غير الزيت. والله البنات غير جربوها على ضمانتي، ولكن غطيوها بكيس بلاستيكي بحال هكايا. غطيو بجبيبينيه بحال هكايا طبيسي، وخليوه 3 سوايع بحال ما هكا البنات. خليو 3 سوايع بما دمجنا المكونات. صافي طلقوا المكونات وطلقنيت هاد الثومه. صافي نبداو نستعملوها. والله البنات غادي تشكروني على هاد الوصفه، والله العظيم غير استعملوها. يعني ما تبقاش تحتاج يعني تراشيهم بالقلم ولا تصبغيهم. قسما بالله هاد الوصفه غادي تهنيك
من القلم وداكشي اللي كيطيح الحجبان، وحتى من الرموش كيكبرهم، كيكتف الرموش. والله البنات هانتوما خلصتها مزيان، بقاو تمعكو. هانتوما البنات هاد الوصفه راك عرفتو يعني بسيطه، ما فيهاش بزاف المكونات، ولكن كتعطي النتائج اللي زوينه بزاف البنات، كتعطي واحد النتيجه اللي زوينه والله. هانتوما خلطوها مزيان حتى يندمجوا لينا العناصر كلهم، يتطلقوا مع بعضياتهم. هانتوما البنات الثومه تكون حمراء، هانتوما الثومه تكون حمراء، ما ديروش البيضه حيت الحمراء كتكون مزيانه. خذوا الحمراء، ما تاخذوش الثومه البيضه، خذوا الثومه الحمراء حيت الثومه الحمراء كتكون فيها الدواء. هانتوما والله البنات كنعطيكم وصفات اللي مجرباهم انا شخصيا البنات، ما كنعطيكمش الوصفات حتى كنكون مجرباهم، علاش كنشارككم معكم الحبابات ديالي. هانتوما بحال هكا صافي. دابا غندمج لينا المكونات مع بعضياتهم. هانتوما البنات والله البنات غير جربوها، وعلى ضمانتي البنات جربوها البنات والله طوب في الطوب. صافي ومن نحركوها مزيان ناخدو هاد الكيس هذا. صافي دابا صافي انا كملتها، فهمتوني البنات؟ صافي كملتها، غندير لها بحال هكايا في الكيس ونخليها 3 سوايع البنات، 3 سوايع كاع 3 سوايع. صافي وصفيوها في الصفايه، وخذوا غير الماء ديالها، الزيت ديالها حتى انا الزيت ديالها، وصافي وعودوا دهنوا به، ديروا الشفران ديالكم وديروا الحجبان. والله البنات سيمانه غادي تعطيكم النتيجه اللي زوينه بزاف والله العظيم البنات. وإلا عجبكم احباباتي هذا الفيديو ما تنساونيش من اللايكات من الابوني واللايكات والبارطاج باش كلشي يستافد، وكنشكركم بزاف على الكبيدات ديالي، ومع السلامه.